حلونا النهاردة حاجة بتدوب في البق، يعني زي أي ست شاطرة كده موفرة أو أم شاطرة. افتحي درج تلاجتك اللي انتي مركنة فيه الحاجات اللي مش بتستعمليها وطلعيها. هنعمل الحلو ده من غير بيض، من غير دقيق، من غير فرن حتى ما نولعه. تعالوا كده نشوف البسكوت، أي نوع بسكوت سادة عندكم، وأكيد كلنا بيتبقى عندنا بسكوتات من دي وبنشيلها. هنجيب البسكوت اللي احنا مركنينه كده، وهنجيب عليه كوباية من الفول السوداني المقشر ده زي ما انتوا شايفين ومش مملح، وهننزل عليه كده نطحنه زي ما انتوا شايفين. نزلنا عليه بكوباية من جوز الهند بالطريقة دي، وهننزل عليه بنص كوباية من الكاكاو الخام الغير محلى بالشكل ده، وعليه نص كوباية من السكر البودر، ذرة ملح عشان تظهر لنا النكهات، وهنرش عليها ظرف من الفانيليا. هنقلب الكلام ده كله زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. قلبي كويس، وهتنزلي بكوباية إلا ربع من الزبدة السايحة بالشكل ده. قلبي تاني وغلفي البسكوت بتاعنا ومكوناتنا بالزبدة. هننزل عليها بكوباية من اللبن الدافي بالطريقة دي. يلا بقى قلبي عشان احنا عاوزينها حاجة كده شبيهة بالعجينة معانا. ايوه كده، سيبيها بقى كده تشرب بقى الزبدة واللبن، وهنجيب الصينية بتاعتنا او القالب. وطبعا ده قالب بيتفتح. هنشوف كده زي ما انتوا شايفين، هنحط ورقة زبدة وهننزل بالخليط بتاعنا كله في الصينية بتاعتنا. افردي بقى كده وساوي بالطريقة دي، ويلا على التلاجة 10 دقايق. هنسيبها تشد شوية كده في التلاجة. وهنا معانا بودرة الكاسترد بالفانيليا، هناخد 4 معالق منها بالشكل ده كده. ايوه كده، هننزل عليها بنص كوباية من السكر البودرة، وعليها كوباية من الحليب، وادي الكوباية التانية. يبقى نزلنا ب4 معالق من بودرة الكاسترد، عليها نص كوباية من السكر البودر، وكوبايتين من الحليب. هنقلبهم ونرفعهم على النار لحد ما نوصل للقوام ده بالشكل ده كده. ايوه كده، يلا بقى نجيب الحلو بتاعنا وننزل عليه بالكاسترد اللي احنا عملناه. ايه رأيكم؟ ولا اسهل من كده؟ عايزاكي وانتي بتتفرجي كده تدوسي على شوية الزراير اللي عندك، يعني لايك وشير، وتمني الخير للغير بالطريقة دي كده. يلا هنفرد، ونحاول نفردها وهي سخنة على طول عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات. على التلاجة 10 دقايق، ويلا على المرحلة التالتة. معانا هنا حوالي 150 جرام من الشوكولاتة الخام، هننزل عليهم بنص كوباية من الحليب بالطريقة دي كده، معلقتين كبار من الزيت. ايوه كده، يلا بقى نسيحهم في الميكرويف لمدة دقيقة او على حمام مائي، وهتبقى معانا بالشكل ده، ولا اسهل من كده. يلا نطلع الحلو بتاعنا من التلاجة. طلعنا الحلو بتاعنا بعد ما بقى متماسك كده، وهننزل بالشوكولاتة، نغرقها بقى شوكولاتة كده بالطريقة دي. وهنعمل
أجمل حلو في الدنيا من غير ما نشغل الفرن ولا بيض ولا دقيق ولا أي حاجة، كلها بحاجات بسيطة مركونة في تلاجتنا أو في ضرفة مطبخنا. هنشيلها ندخلها التلاجة لحد ما تجمد ساعة 2 على حسب التبريد عندك، وهنطلعها بالشكل ده. أيوة كده، حانت اللحظة. يلا بقى نشوف احنا هنزينها بإيه. تقدري تزينيها بشوكولاتة، بأي حاجة، شوكولاتة بيضة، بمكسرات، بعين الجمل، بكريز، أي حاجة متاحة عندك في الوقت ده تقدري تحطيها. شايفين الطبقات بتاعتها عاملة ازاي؟ يلا بقى نحدد كده ايه القطع اللي احنا هنعملها بشويش كده، وهنحددها بالطريقة دي. وطبعا لو لسه مكملة معايا الفيديو فضلا وليس أمرا اللايك الجميل بتاعك، وياريت تفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وطبعا أكون سعيدة لو اشتركتي وشرفتيني ونورتيني في قناتي. ولو أول مرة بتشوفيني، أنا بسمة، ودي قناتي أكلت بسوم. هنقطعها بالشكل ده على حسب القطع أو العدد اللي احنا عاوزينه، وهنزينها بأي حاجة عندنا. أنا هنا زينتها بشوكولاتة بيضة بالطريقة دي، حاجة جميلة وحلو ما كلفناش كتير، نقدر نعمله في البيت، نهدي بيه حد زارنا. دايما تلاجتنا يكون فيها حاجة حلوة. اليومين دول الأسعار زيادة وغالية، يعني مش مستحملة نجيب حلو من بره. خليكي شاطرة واعملي الحلو بتاعك في البيت. وهنا حانت اللحظة. أيوة كده، يلا بقى عشان ايه بدي دوق. ايه رأيكم؟ ولا أجمل من كده. هندوق ونشوف مع بعض، صدقوني حلوة وهتعجبكم إن شاء الله. هنقطعها كده معاكم وهندوق معاكم. هتتقطع، بس يا ريت ما تستعجلوش عليها وتطلعوها قبل ما تتماسك. هو ده كان حلونا النهاردة، يا رب يكون نال إعجابكم. أشوفكم على خير، سلام عليكم.